السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، متتبعينا من 58 ولاية، مرحبا بكم في قناتكم وفي صفحتكم ومن محلكم أثاث الثقة، دائما بالجديد وكما عودناكم. اليوم جبناكم un salon L بزاف بزاف شباب تحت اسم le salon 9، donc نشرحوه مع بعض. قبل ما نبداو نقول لكم abonnez معنا وفعلوا زر الجرس هكا باش يلحقكم كل جديد اثاث الثقة، والجديد راهو بقوة في الصالونات، donc ابقوا معنا وما تضيعوش الفرصة. الحاجة الاولى اللي لازم تعرفوها في le salon تاعنا انه فيه 3 pièces. بالنسبة les dimensions تاعو فيه 2 متر 70 sur la gauche و 2 متر 70 كذلك sur la droite تاعو. دائما ب la matière première le salon تاعنا، قاعدة D30، tissu anti-tache، دائما le socle، le bois اللي راكم تشوفوا في الصورة كامل c'est du hêtre. ال deux places تاعو كما راكم تشوفوا ما شاء الله اتقان روعه. بالنسبة les dimensions تاعها فيها 1 متر 70 بالتحديد، والظهر تاعها راهو démontable. le bois كامل c'est du hêtre تاع les accoudoirs. Les accoudoirs تاع هاد le salon بزاف بزاف هايلين. نزيدو ننتقلوا ايضا نروحو نشوفوا الظهر تاعو. الظهر تاعو bien bien fini. للناس اللي ما عندهاش الصورة يغطي لها على الظهر تاع le salon تاعها، نقول لهم le salon راهو bien bien fini. Le côté تاع le salon ولا l'accoudoir تاع le salon راهو كذلك من اروع ما يكون. الظهر تاعو راهو démontable كيما قلنا لكم، la finition راهي avant arrière وفي les côtés تاع le salon كذلك. ننتقلوا الان ونروحو نزيدو نشوفوا l'angle تاع le salon تاعنا. بالنسبة l'angle تاع le salon كذلك راهو bien bien fini. بالنسبة les dimensions تاعو فيه 1 mètre sur 1 متر، يعني le salon تاعكم كامل كيما قلنا لكم راح يجي فيه 2 متر 70 sur 2 متر 70، يعني des dimensions بزاف بزاف pratiques. هذا هو le salon تاع نهار اليوم، ان شاء الله يكون نال اعجابكم. Le salon 9 اللي راهو بسعر 14 مليون 800، 14 مليون و800 مع النقل لجميع الولايات. اللي راح يتصل بينا بطبيعة الحال راح نديروا له prix بزاف بزاف هايل. ومرحبا بكم كامل في محلكم اثاث ثقة. للحجز او الاستفسار ما عليكم غير تواصلوا معنا عبر الارقام اللي راهي ظاهره اسفل الشاشة. انتظرونا في صالونه جديدة، انتظرونا في غرف نوم جديدة. انا ما بقى غير نقول لكم ربي فارقنا بلا ذنوب، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.